سالو مي شيرز élèves كنتمنى تكونوا بخير. دونك هاد السوجي هذا لقيتو عندي بزاف لي كومونتير. انا كنخدم معكم لي سوجي بالنسبه للتلاميذ ديال الجذع المشترك اللي كنلقى بزاف لي كومونتير، يعني كيكونوا مطلوبين بزاف. حتى اللي مازال يعني ما عندوش هاد السوجي هذا ولا مازال الاستاذ ما عطاش، يعني راه يقدر يعطيه في اي لحظه، يقدر هو يحطه في الامتحان، يعني ما يعطيش لكم في القسم، يعطي شي حاجه بحالو. بما انه اصلا تكست ارغيومونطاتيف يعني نص حجاجي، ويعطيكم في القسم على اي موضوع. يعني انت خصك المطلوب منك هو انك تعرف تصايب نص حجاجي لراسك. يعني ما يمكنش الاستاذ غادي يخدم معك واحد السوجي وهو النيت غادي يحطه، يعني يخدم معكم منهجيه وكيفاش تطبقوه على اي موضوع. يعني خصكم تعلموا تطبقوه على اي موضوع. هادشي اللي عندكم في سيزيام، عندكم الغرق ديال لي سوجي في سيزيام. بزاف ديال المواضيع، بما انكم ثلاثه ديال لي غومو عندكم. اذا خصك انت تكون ضابط كيفاش تخدم التكست ارغيومونطاتيف في راسك باش اي سوجي تحط لك تعرف تخدمه. ما يمكنش انت تخدم لي سوجي كاملين، ما يمكنش تخدم لي سوجي كاملين باش لا تحط لك واحد تلقى راسك حافظه. لا، لي سوجي كيتبدلوا بزاف وكيتغيروا. ما علينا. دونك لقيتكم طالبين حتى نعطيكم جمل واجده كيفاش تصايبوا، كما كنت كندير معكم في التاسعه، جمل واجده كيفاش تصايبوا نتوما راسكم تكست ارغيومونطاتيف، يعني الموضوع اللي تحط. وهذا هو اللي انا خدامه عليه. غادي نحطو لكم ان شاء الله اليوم ولا غدا، نعطيكم يعني تكست وجمل واجده كيفاش اي مقدمه تكتبوا عليها، يعني اللي يمشيو لكم مع كل شيء. كتبقى لك اي شي حاجه خفيفه كتبدلها كيف ما كنت كندير معكم تماما في التاسعه. دونك دابا نشوفوا السوجي ديالنا. دونك هنا عندنا قالك سي vous avez le choix، الا كان عندك الاختيار entre vivre seul تعيش بوحدك avec votre famille dans une maison indépendante، يعني تكون انت والعائله ديالك في دار مستقله عادي، ديور هكا عادي بوحدنا، ou bien de vivre dans une maison ولا تعيش في واحد الدار regroupant plusieurs familles كتشمل لينا بزاف ديال الناس على فوا. مثلا بحال اللي كتسكن في شي دار فيها لي كاري لتحت ولي كاري الفوق وانتم الوسط، ولا مثلا بحال شي ابارتمون يعني فيها بزاف ديال الناس، ماشي غير دار مستقله هكا بوحدكم تحل الباب بوحدك تطلع بوحدك ما كاين معاك حتى شي واحد. اما تتفضل هكا ولا هكا. كو شوازيسي فو، اش كتختاروا؟ اذا هنايا كتعطي لو شوا ديالك الاختيار. اختاريتي هذه خصك تعطيني لي زارغيمون، تقول علاش انا كنفضل نعيش مع الناس بوحدي ولا كنعيش مع الناس، علاش وعلاش وعلاش. دونك هذا السوجي نشوفوا على شكل مقدمه وعرض وخاتمه كيف ما ديما. دونك شوفوا معايا هادشي اللي بالزرق. غادي يجي ان تكست ارغيومونطاتيف، يعني كتب واحد تكست ارغيومونطاتيف حجاجي دون لوكيل اللي فيه فو بريسيزي فوتر شوا، غادي تحدد الاختيار ديالك. اي لو جوستيفي، تحدد الاختيار، يعني تقول انا كنفضل نعيش مع بوحدي ولا دار فيها بزاف ديال الناس. اي لو جوستيفي وتعلل علاش. الا اختاريتي الاولى تقول علاش. اي لو جوستيفي بار دي زارغيمون بيرتينون، يعني واحد لي زارغيمون اللي تكون لايقه، ماشي غير تهضر هكا، وتكون دي زارغيمون سوليد. دونك هنايا نبداو بالمقدمه ديالنا. خصنا نهضروا بصفه عامه بما ان الموضوع ماشي نهضر على نيشان، انا ندخل نهضر كيف ما قلت لكم ديما. اني كنهضر بصفه عامه في الاول في التقديم ديالي. كنبين بلا راني غادي نهضر على هذا السوجي هذا، كنعاود نغوفورمي ليه بطريقه خاصه بانني غادي نهضر على الناس اللي كيبغيو يعيشوا بوحدهم والناس اللي كيبغيو يعيشوا اونصومبل. وعاد كنطرح سؤال في المقدمه كنقول اذا انا شنو باغا، اذا انا مع اين ناس، وعاد كندخل كنجاوب على هذا السؤال هذا في الديفلوبمون. اذا نشوفوا نموذج ديال المقدمه اللي درنا. دونك هنايا nul ne peut nier que la différence entre les gens existe. تا واحد ما يقدر ينكر ان الاختلاف ما بين الناس كاين. دونك انا كندير شي مقدمه بما ان السوجي كيهضر لنا على الاختلاف، شكون اللي كتبغيت هذه ولا كتبغي هذه. اذا هاد المقدمه راه تمشي لكم مع اي موضوع. بالنسبه لديك الجمل اللي غادي نعطيكم بحال هكا، يعني شي مقدمه اللي الا كان الموضوع كيهضر على الاختلاف انت كتهضر على الاختلاف بصفه عامه. قال لك مثلا انت واش كيعجبك تلبس حوايج ديال لا مارك ولا كيعجبك الحوايج ديال عادي ما يكونوش لا مارك. هذه اول حاجه تقدر هي تهضر. وبعض الناس كيعجبهم كذا وبعض الناس يعجبهم كذا، ولا تهضر على واحد المقدمه اللي تمشي لك مع جميع المواضيع اللي فيهم الاختلاف. يعني بحال هذه فما يكون سوجي في الاختلاف ما بين الاراء تكتب هذه. مثلا انت واحد ما يقدر ينكر ان الاختلاف راه بين الناس كاين. pourtant كملوا السوجي ديالنا. pourtant tout le monde sait que cette différence، كلشي كيعرف ان هذا الاختلاف هذا est distingué souvent، يعني الاختلاف راه كاين في كلشي، اون فيتمون في الحوايج، اون غو في الاذواق، الذوق ديالك في هذه اتسيتيرا.
دونك نكملوا السوجي ديالنا. وماشي ديما تكتب بحال هاد المقدمه اللي عندها السوجي فيه الاختلاف، حيت هما اغلبيه المواضيع راه كيقول لك واش انت كتبغي هادي، واش هادي يعطيني لارغيومون ديالك، لي زارغيومون ديالك. يعني ممكن تهضر على السوجي، مثلا كان كيهضر لك على لا فام واش انت معاها تخدم ولا لا. المقدمه تهضروا على لا فام بصفه عامه، المراه المغربيه هي بحال كديروا تعريف، يعني ماشي ديما كي بحال هكا. دونك انا في فيديو اخر قلت لكم غادي نعطيكم جمل اللي يمشي لكم مع كل شيء، وانتم داك الساعه كل واحد يختار اللي تناسبو تسلكوا، ومنهم تجمعوا صايب منهجيه خاصه بك. دونك نكملوا. cette différence peut aussi nous يعني هاد الديفيرونس هذا ممكن عاوتاني يعطينا دو تيب دو جون، يعطينا ادجوجي يعني دو تيب دو جون، يعطينا جوج الانواع ديال الناس. دابا عاد نهضروا على السوجي اللي هما اصلا عطاو لينا في الامتحان. لي بروميي نهضروا على لي بروميي اش يعطيونا هاد النوع. ان فيفر دون اون ميزون انديبوندون، يعني هذا الاختلاف كيعطينا جوج الناس الاولين لي بروميي كي ان فيفر كيبغيو يعيشوا في دون اون ميزون انديبوندون مستقلين. دابا كنهضر على لي سوجي، دابا كنبدا نهضر على سوجي. لي دوزيام بريفير لو كونترير، والثانيين كيفضلوا الكونترير ديال الاولين، يعني ما كيبغيوش يعيشوا في دار مستقله يعني مع الناس. الوغ كيل تيب دو جون، اذا اين نوع من لو جون جو بريفير انا كنفضل. اذا هذا غنخدموا بلو بلون سامبل. لقيت بزاف عاوتاني في لي كومونتير بغاو لو بلون ديجا انا كنت كنخدم معكم ديما لو بلون ديالكتيك، يعني لي بور و كونتر، لي مؤيدين ومعارضين، وكاين اللي بغا بلون اناليتيك. دونك انا هذا البلون هذا سامبل كنهضر على راسي على حسب السؤال. انت خصك تخدم بواحد لو بلون سامبل ولا ديالكتيك ولا اناليتيك ولا هادي على حسب شنو تحط لك في السوجي. ماشي هو اصلا عطاه لك على اساس انت تخدم سامبل وانت تقد تكتب ديالكتيك. يعني ضروري تحترم لو بلون اللي تكتب لك. ما تعرفش راه السوجي، حيت تقولوا انا باش عرفت السوجي واش يعني تخدم بلون سامبل ولا هادي، ما غاديش يكتبها لك استاذ واخدم بلون سامبل من خلال السؤال اللي كيتطرح. واش هو كيهضر معك انت اش بان لك انت في هذا الموضوع، ولا كيكون ديجا جبد لك جوج الناس واش انت مع هادو ولا مع هادو. هما المهم على حسب السوجي انت خصك تعرف واش هو موجه لك الهضره انت وتعطينا الراي ديالك انت، ولا تهضر على الناس بجوج، يعني هذاك ديالكتيك. دونك دابا نشوفوا الديفلوبمون. درنا مقدمه، نبداو العرض ديالنا. الديفلوبمون العرض. قبل ما نبدا ضروري خصني نبين نعطي واحد الجمله كنبين اللي كنديرها لكم ديما. خصك ضروري قبل ما تقول اولا كذا كذا ثانيا علاش ولا دير واحد الجمله قبل داك دابور اونسويت كتبين بلي انت واش بوغ ولا كونتر. يعني استاذ ملي يبدا يقرا لك داك دابور اولا وتقرا لك لي زارغيومون ديالك، غيكون ديجا قرا واحد الجمله الفوق كتبين انت انا مع انا ناس وها علاش، كتعطي التفسير، كتعطي لي زارغيومون ديالك. هي هذه اللي بالزرق. لا في اون جروب اي تري بينيفيك، كنعطي واحد الجمله اللي كتبين بلي انا راني مع ولا ضد. اذا لا في اون جروب، الحياه اون جروب يعني مجموعه هكا ميكست، اي تري بينيفيك مفيده بور لانديفيدو للشخص الانسان. وغنقول علاش بور بليزيور غيزون لعده اسباب. ودابا نعطي لي زارغيومون ديالي. دين بار يعني من واحد الناحيه، يعني برومييرمون اولا لا في ميكست اي ان مومون دو بارطاج، حيت الحياه ميكست مخلطه، هي واحد اللحظه ديال البارطاج اونتر بليزيور مونطاليتي، اللي كتبارطاجي ساكن انت مع بزاف الناس، كتاخذ بزاف ديال العقليات، كيولوا عندك افكار، ما كتبقاش معزول. entre plusieurs mentalités, ce qui nous permet هادشي اللي كيمكننا d'apprendre de nouvelles expériences، كيمكننا ناخذ تجارب جديده وناميليورون لي ميان، وكنحسنوا لي ميان يعني التجارب ديالنا حنايا. تساكن مع الناس كتولي تشوف بزاف الافكار، بزاف العقليات، كيولوا عندك بزاف التجارب، ماشي غير بوحدك مثلا مع داركم ولا هكا بوحدك كتبقى منعزل. دونك هذا لارغيمون الاول. انا فسرت علاش قلت لي بالزرق انا راني مع لافي اون جروب هي بينيفيك، ها علاش وعلاش وعلاش. عطيت ثلاثه ديال لي زارغيمون ديالي. دونك شفنا لارغيمون الاول، ندوزو لارغيمون الثاني. بدينا دون بار، نديرو عاوتاني دوطخ بار من ناحيه اخرى. دون بار دوطخ بار سيت كويكزيستونس، يعني هاد التعايش هذا اللي حنايا غنكونوا اونسومبل نو بيرمي كيمكننا ايغالمون عاوتاني دو ديفلوبي نوتر بيرسوناليتي، يعني كنميو الشخصيه ديالنا. في الاول كيعطينا بزاف ديال التجارب والاكسبيريونس وبزاف العقليات كنشوفوهم، ومن بعد كيأثر علينا حتى حنا، يعني كينمي الشخصيه ديالنا، لو سافوار فيفر لو سافوار اتر، يعني كيكونك كشخص كتعرف كيفاش تعيش، كيفاش انت تكون مستقل بذاتك، يعني كتاخذ بزاف ديال الاكسبيريونس. فينالمون يعني كنعطي اخر ارغيومون ديالي كنسالي بها، كنقول فينالمون كان عندي مازال شي ارغيومون اخرى كنقول دو بلس وايضا يعني ونزيد. بغيت نسالي صافي كنقول فينالمون اخر ارغيومون. لا في اون جروب اي بلان دو ريشيس، يعني فيها بزاف ديال الريشيس، الغنى غنيه باش كوم مثلا لا سوليداريتي التضامن، لونتريد تعايش، ليد هومانيتير
يعني المساعده ما بين بزاف ديال الناس، كتساعد انت الاخر، يعني كتحس ايه لا سيكوريتي، كتحس بالامان، لاميزمون، الاستمتاع. عندنا بزاف كتعطي بزاف ديال الحاجات اللي هما كيخليوك انت كتفضل لافي اون جروب. دابا كونكلوزيون، خاتمه، بحال اللي كنعطي واحد الريزومي ديال الشيء كامل وكنزيد نأيد الفكره ديالي. اون غيز دو كونكلوزيون، يعني ختاما، جو كونفيرم، كنأكد، اون ريزون دو سو كي بريسيد، بداكشي اللي سبق، هادشي اللي قلتو، كو لافي، يعني كنزيد نأكد. دونك بحال اللي كنعطي الريزومي ديال داكشي كامل اللي قلتو كنعاودو. سو كي بريسيد كو لافي ميكست، ان الحياه اي بلان داكسيون، يعني فيها لاكسيون، حركه. شنو كنقصدوا بها؟ يعني كتشوف بزاف د الحاجات، كتتحرك، كدير وكدير وكدير. اي سولا نو بروكور، وهادشي كيعطينا اون فالور اجوتي، يعني هادشي كيعطيك واحد القيمه مضافه في حياتك.